بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليوان كينا يروغ بابدو تنكيست وانتي وليف دبنو أضحية في أحكام الأضحية. الأضحية فإنها شعار من شعائر الله، من شعائر الدين، ومن يعظم حرمات الله فإنها من تقوى القلوب. أضحيان نم رب دنيا سبرك كرتي نمني غارين واجب جل، نمني غارين سنة مؤكدة، سنة جبه فمتورا. كناف نمني ربي واسبرك هي أضحية قالون برباچي سانا. wanti udhiyyat keessatti qalamu bahiimatul an'aam jechuun gaala, horii, hoolaa, re'e, al-ibil wal-baqar wal-ghanam wal-da'an wal-ma'az. gaala, horii, re'ee fi hoolaa. gaalli tan udhiyyaaf taatu tan waggaa 5 fittee jaheessotti seente, waggaa 5 fittee jaheessotti kan seente. horiirraa ammoo waggaa 2 fixee sadeessotti kan seene. re'eerraa waggaa takka fittee lammeeffotti kan seente. hoolaan ammoo baatii 6 yoo geette achirraa udhiyyaa qaluun hin dandahama jecha. naam, hadiisa agartee baraa ibnu caazib رسول ربي ترى صلى الله عليه وسلم أوديس كيست أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 4 لا تجوز في الأضاحي وأفر أدهيا كيست هم بكاتو وجد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. مال سنين: الأوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والأرجاء البين ضلعها، والكثيرة التي لا تنقي. أكنا جل الرسول ربي صلى الله عليه وسلم وأفر وانت صفا أفريق أبدو أدهيا كيستي هم بكاتو وجدا. سنين مالفا هكولتون هكول إسي إفقالي كسبب سنين قامني سيهر أجودان دهو جيجا قالون انتاتو أدهيا كيستي. أكسم الإبامتون لبين إسي إفقالي توانا كهريان إسي تاتو هنتاني أكسين هريان إسي أتالتوتين أتالي تديمتي أموتو وان هريان إسي نياتو هنياني تا كشم جتة لبامتي لبين الرامل أتي ودهيا قالون هنتاتو. والأرجاء البين ظلاؤها تأجى كلامسو تا الأرواء البين عورها تن إجسي كلامسوتي تأجاني أرجني. والأرجاء البين ظلاؤها هكولتون تاغرتي هكل إسي إفقالي تديمتي هريا إسي ولينياتشو هندن دين. واليسيرة والخسيرة التي لا تنكي أما اللي تا دلومتي چچبتي قام نسي بوتوتي لكفت أتي سن اللي أمو أديا قالون انتاتو وجرا. كناف أديان كن فديلاه الدوك أبدي ولها فضل وثواب عظيم عند الله ربي برتي صدرك قد قبدي ثواب قد قبدي. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عائشة رضي فمي رسول ربي أكجر أنجت: ما عمل ابن آدم يوم النهر عملا أحب إلى الله عز وجل من حراقة دم. قيا نهري نمني علم آدم دلقا رب التجالتمو إن دلقوا ديغا دنقلا سرّا دلقا رب التسكاليستو دلقا رب جالتو علم نما هندلقوا يوم النهر جل الرسول ربي صلى الله عليه وسلم يتعشان. وإنه لا يأتي يوم القيامة أدهيان أما قلنتني قيا قيامة هن رفتي بقرونها قافة في الليك أبتي
akkasuma kottee isiillee rifeensa isiillee hunda isiitu itti deebi'ee guyyaa qiyaamaa akkasitti dhufti. وإن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض ديني ربي برتي بكبؤ قبا ودودتشي رحم بوني جدا صدر كان يسي قد أسوام نسي أدد رفين سيسيتين نما فكتب ما أكسما ديني سي ودو نما ربي جالتمو ربي برتي جالتمو الرا ودو لفرهم بؤن بك ربي برتي بؤ قبا جدا رسول ربي صلى الله عليه وسلم فطيبوا بها نفسا يرو يسي قلتن يرو يسي أموتو قراتن قلبي تولا قلبي اگرتي جالالاتين قلبي مرقانسوتين اجر ربي الرموتو بربادو راف اكستي قالا جل رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث كان كيست فنافو ديان رسول ربي صلى الله عليه وسلم وفي اللي قالني نما اللي قالا جلني تأججني كنافو نمن ربي قبين نساف كن قالون برباچي سار ايغا قال يمو بكسديتي قودا مالف سلوسا وفي نياتا سلوسا مو فقراء الرت صدقه قرata سلوسا مو اقارب إسا جيران إساتين توهتا جچا kanaaf bakka sadiitti akkanatti qoodanii kaan ufii nyaatanii kaan ammoo miskiinaaf kennanii kaan ammoo aqaariba isaanii ollaa isaatii kennuun barbaachisaadha sunnaadha udhiyyaan kanaaf haalli isii agartee isiin wanni mindaan isii rabbi biratti namaaf kennu mindaa guddaadha waan taateef namni hundinuu itti yaadee yeroo udhiyyaan agartee argamtutti yeroo isiin jirtutti udhiyyaa qaluun barbaachisaadha guyyaan isii qalan ammoo guyyaa afurii يوم النهر ويا كل أتوكو ويا كل لما ويا كل سدي ويا أفر جتر ويا كل صدفة هجا أسري تتي قالون هندن دهما كناف بوليوان كنا ورا قرتي ورا وان رجعتي فيدم ربنا هاتاسو اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته